عندما نتحدث عن اللاعبين الاسكتلنديين سيأتي في مخيلتنا العديد منهم، ولكن أبرزهم ديف ماكاي وجريم سونيس ودينسلو. ولكن مهما ذكرت عددا من اللاعبين ليس هناك أي شك بأن كيني دالغليش هو الأفضل من بينهم. هذه قصة كيني دالغليش منذ بدايته في اسكتلندا مع نادي سيلتيك إلى النهاية في إنجلترا مع ليفربول. ولد كيني دالغليش في منطقة ديكلانز التي تقع في شمال مدينة غلاسكو، وكان محاطا ببيئة تعزز ثقته للاعب كرة القدم، حيث كان أباه في السابق لاعب كرة قدم هاوين، وحتى العائلة بأكملها كانت تحفز دالغليش دائما ليصبح لاعب كرة قدم. ابتدأ دالغليش مسيرته الكروية في عام 1968 مع نادي سيلتيك تحت 20 عام، ولكن قبلها بعامين قد ذهب لليفربول لخوض تجربة الانضمام لفريق بيل شانكلي، لكن كان من الصعب الموافقة على الاسكتلندي الصغير مما أدى لعودته لاسكتلندا. بعدها بموسم تم تصعيده للفريق الأول، وشارك في أول مباراة رسمية له في دوري أبطال أوروبا ضد النادي الفنلندي كوكولان بالوفيكوت، حيث دخل بديلا للاعب جيم كريغ في الدقيقة 46، ولكن لم يكن مؤثرا بفوز النادي ب5 أهداف بلا مقابل. واستمر بالمشاركة في البطولة الأوروبية فقط ولم يشارك في الدوري، ووصل النادي لنصف نهائي دوري أبطال أوروبا ضد إنتر ميلان وتعادل سلبيا في الذهاب، ولكن خسروا بالإياب ب5-4 بعد ضربات الجزاء. وفي عام 72 استطاع النادي الوصول لدور ثمن النهائي ضد نادي أوجستي دوزا، وكان قد صنع هدفا قبلها ضد روزينغبورغ. وفي الذهاب ضد أوجستي دوزا صنع هدفا بانتصارهم ب2-1، ولكن خرجوا من البطولة بعد خسارتهم في الإياب ب3 أهداف. وفي هذا الموسم لا زال دالغليش لم يلعب في أي مباراة في الدوري، ولكن استطاع النادي الوصول إلى مباراة نصف النهائي دوري أبطال أوروبا ضد أتلتيكو مدريد، وانتهى الذهاب بالتعادل السلبي، وفي الإياب خسروا ب2، وحصل في هذه المباراة على أول بطاقة صفراء في مسيرته. في هذا العام كان سيلعب كأس العالم في ألمانيا، وكان المنتخب الاسكتلندي قد تأهل البطولة للمرة الثالثة في تاريخه، وجاء في مجموعة تحتوي على حامل البطولة منتخب البرازيل ومنتخبي الباراغواي وزائر. كانت المباراة الأولى ضد منتخب زائر وانتصرت اسكتلندا ب2، والمباراة الثانية كانت ضد حامل البطولة المنتخب البرازيلي، ولكن انتهت المباراة بالتعادل السلبي. المباراة الثالثة في دور المجموعات كانت المباراة الحاسمة لتأهل اسكتلندا للدور التالي التي كانت ضد الباراغواي، ولكن انتهت بالتعادل السلبي، وحل المنتخب الاسكتلندي في المركز الثالث. في عام 74 خرج النادي من دوري أبطال أوروبا في الدور الأول ضد أولمبياكوس بعد التعادل الإيجابي في الذهاب، ولكن خسروا ب2 بالإياب. في عام 75 لأول مرة منذ أكثر من 5 مواسم لم يتأهلوا لدوري أبطال أوروبا، ولكن تأهلوا لكأس الكؤوس الأوروبية ووصلوا لدور ربع النهائي ضد ساكسن رينج، وتعادلوا إيجابيا في الذهاب، ولكن خسروا بهدف في الإياب. في عام 76 أنهى النادي بمركز أسوأ من الموسمين السابقين، حيث في هذا الموسم جاء النادي بمركز مؤهل لكأس الاتحاد الأوروبي، ولكن خرجوا من الدور الأول بعد التعادل الإيجابي ب2-2 في الذهاب، خسروا في الإياب ب2. في آخر موسم له مع نادي سيلتيك لم يشارك في أي مباراة، ولكن في 10 من أغسطس في الموسم الذي يليه وصل لمحطته الأخيرة في مسيرته، حيث انتقل دالغليش لنادي ليفربول. انضم دالغليش لفريق بيزلي لتعويض النجم الراحل لهامبورغ كيفن كيغان. لعب دالغليش أول مباراة له مع النادي في الدرع الخيرية ضد مانشستر يونايتد، وانتهت المباراة بالتعادل السلبي ليتقاسم الفريقان الدرع. لم ينتظر كثيرا ليلعب مباراته الأولى في الدوري، حيث كانت في 20 من أغسطس، أي بعد 10 أيام فقط من انتقاله، وكانت المباراة ضد نادي ميدلسبرا التي انتهت بالتعادل الإيجابي، وصنع دالغليش هدف ليفربول الوحيد في هذه المباراة. لعب ليفربول أول مباراة في الكأس ضد تشيلسي، وانتصر ليفربول ب2، وصنع دالغليش هدف. وبعدها بشهران لعب الفريق ذهاب دور ثمن النهائي من دوري أبطال أوروبا ضد داينامو دريسدن، وانتصر الفريق ب5 أهداف مقابل هدف ليتأهل مبكرا للدور التالي. بعدها ب3 أيام لعب النادي ضد إيفرتون، ولكن انتهت المباراة بالتعادل السلبي. وفي الجولة التي تليها لعب ليفربول ضد النادي الصاعد مانشستر سيتي، وخسروا ب3 أهداف لهدف. عاد النادي للعب مباراة في الكأس ضد ديربي كاونتي، وانتصر النادي ب2. وفي أبطال أوروبا لعب النادي إياب دور ثمن النهائي ضد داينامو دريسدن، ولكن خسروا ب2 لهدف، ولكن تأهلوا بمجموع المباراتين بنتيجة 6 أهداف ل3. في كأس السوبر الأوروبي لعب ليفربول ضد نادي هامبورغ الألماني، وكانت المباراة ستلعب على مباراتين ذهاب وإياب، والذهاب انتهى بالتعادل الإيجابي، ولكن انتصروا بالإياب ب6 أهداف بلا مقابل، وحصد دالغليش أول لقب في مسيرته مع ليفربول. لنعود للدوري
الدوري، حيث كان النادي سيلعب ضد نوتنغهام فورست، المباراة التي انتهت بالتعادل الإيجابي. لعب ليفربول في كأس الاتحاد الإنجليزي ضد تشيلسي، ولكن خسروا ب4 أهداف لهدفان. وأيضا بعدها بشهران لعب النادي ذهاب وإياب دور ربع النهائي في دوري أبطال أوروبا ضد بنفيكا، وتأهل النادي بمجموع 6 أهداف مقابل هدفان. بعدها بأسبوع لعب ليفربول في نهائي كأس الدوري ضد نوتنغهام فورست، ولكن خسر ليفربول اللقب بهدف. لعب ليفربول إياب لقاء إيفرتون وانتصروا بهدفان بلا مقابل. في دوري الأبطال انتصر النادي على بوروسيا مونشنغلادباخ بإياب دور نصف النهائي ب3 أهداف بعد خسارة الذهاب بهدفان لهدف، ليتأهل ليفربول لنهائي دوري أبطال أوروبا. في إياب لقاء السيتي انتصر النادي ب4 أهداف بلا مقابل، وكانت بعدها آخر مباراة في الدوري ضد نوتنغهام فورست، وانتهت بالمباراة بالتعادل السلبي. بعد 5 أيام كان النادي سيلعب نهائي دوري أبطال أوروبا ضد نادي كلوب بروج البلجيكي. Hansen there, and he very nearly did. Punched away that time by Jensen. Blatantly by Lakens, but here's Dalglish. That little rippling run, and McDermott's all the way through. Is this number 1 for Liverpool? Saved by Jensen. Brilliant keeping. Still no goals. بعد الانتصار بهدف حصد دالغليش أهم لقب له مع ليفربول. بعد نهاية الموسم لعب كأس العالم 87 في الأرجنتين، ووقعت اسكتلندا في مجموعة سهلة نسبيا مع منتخبات البيرو وإيران وهولندا. انتهت المباراة الأولى ضد البيرو بخسارة اسكتلندا ب3 أهداف لهدف، والمباراة الثانية ضد إيران انتهت بالتعادل الإيجابي، والمباراة الثالثة والأخيرة ضد هولندا انتصر المنتخب الاسكتلندي ب3 أهداف لهدفان، لينهي المنتخب الاسكتلندي المجموعة في المركز الثالث خلف البيرو وهولندا وأمام إيران في المركز الرابع. وانتهى مشوار اسكتلندا في كأس العالم. مع بداية الموسم الجديد خرج النادي من كأس الدوري ضد شيفيلد يونايتد بعد خسارة بهدف دون رد، وأيضا خرج النادي من دوري الأبطال ضد نوتنغهام فورست بعد خسارة بالذهاب بهدفان والتعادل السلبي بالإياب. لعب النادي في الدوري ضد ويست بروميتش لكن تعادلوا إيجابيا، وبعدها ب4 جولات لعب النادي ضد إيفرتون ولكن خسر النادي بهدف دون رد من ليفربول. لعب ليفربول في كأس السوبر الأوروبي ضد نادي أندرلخت البلجيكي وخسروا بالذهاب ب3 أهداف لهدف. من ثم لعب النادي ضد نوتنغهام فورست وانتصر ليفربول بهدفان من تيري ماكديرموت. لعب ليفربول إياب السوبر الأوروبي ضد أندرلخت وانتصر النادي بهدفان لهدف، ولكن خسر البطولة بمجموع المباراتين ب4 أهداف ل3. في كأس الاتحاد كان النادي سيلعب ضد بلاك بيرن روفرز وانتصروا بهدف من دالغليش بالدقائق الأخيرة. عودة للدوري كان النادي سيلعب ضد ويست بروميتش لينتصر النادي بهدفان من كيلي دالغليش وديفيد فيركلوف مقابل هدف لويست بروميتش من إلستر براون. في كأس الاتحاد تأهل النادي لدور ثمن النهائي ضد إبسويتش تاون وانتصر النادي بهدف من دالغليش في الدقيقة 52. في الدوري لعب النادي ضد إيفرتون وتعادلوا بهدف من دالغليش وهدف لإيفرتون من أندي كينج. تعادل النادي سلبيا مع نوتنغهام فورست، وبعدها ب5 جولات تحديدا في الجولة الأخيرة لعب ليفربول ضد ليدز يونايتد وانتصر النادي ب3 أهداف دون رد وحصل بطولة الدوري، وفي نفس الوقت ظفر دالغليش جائزة أفضل لاعب في العام لهذا الموسم. ابتدأ الموسم الجديد بمباراة الدار الأخيرة ضد أرسنال وانتصر النادي ب3 أهداف من تيري ماكديرموت ودالغليش، ولكن سجل أرسنال في الدقائق الأخيرة من آلان ساندرلاند لم يكن كافيا للعودة. لعب النادي في كأس الدوري ضد ترانمير روفرز وتعادلوا سلبيا بالذهاب، ولكن انتصروا بالإياب ب4 أهداف من فيل تومسون وكيني دالغليش وديفيد فيركلوف. كان النادي سيلعب في الدور الأول من دوري أبطال أوروبا ضد دينامو تبليسي، وفي الذهاب انتصروا بهدفان من ديفيد جونسون، ولكن جاء هدف دينامو تبليسي من ألكسندر تشيفادزه، ولكن تقدم ليفربول بهدف من جيمي كيس. في الإياب خسر النادي بثلاثية من فلاديمير جوتسايف وراماز شينجيليا والكسندر تشيفالزا، وخرج النادي من دوري الأبطال من الجولة الأولى. في الدوري كان سيلعب النادي ضد إبسويتش تاون وتقدم ليفربول بهدف عكسي من آلان هانتر، وتقدم مرة أخرى من ديفيد جونسون، وسجل هدف إبسويتش الوحيد بول مارينر. بعد 5 جولات لعب النادي ضد أرسنال وانتهت المباراة بالتعادل السلبي. في كأس الاتحاد لعب النادي ضد توتنهام وانتصروا بهدف من تيري ماكديرموت. وفي كأس الدوري وصل النادي لدور نصف النهائي وخسروا بالذهاب بهدف وتعادلوا إيجابيا في الإياب، وبالتالي انتهى مشوارهم في الكأس. في الدوري لعب النادي ضد إبسويتش تاون وتعادلوا إيجابيا، حيث سجل هدف ليفربول ديفيد فيركلاف، وتعادل إبسويتش بهدف إريك جيتس. بعد 8 جولات كان سيلعب ليفربول ضد اليونايتد صاحب المركز الثاني، ولكن خسر ليفربول بهدفان لهدف. وفي نهاية الموسم حصد ليفربول لقب الدوري للمرة الثانية على التوالي. ابتدأ الموسم بمباراة الدرع الخيرية ضد ويست هام يونايتد وانتصر ليفربول بهدف من تيري ماكديرموت. في كأس الدوري لعب ليفربول ضد برادفورد وخسروا بالذهاب بهدف، ولكن انتصروا بالإياب ب4 أهداف، وسجل دالغليش هدفان وصنع هدف.
وبعدها لعبوا ضد سويندون تاون وانتصروا ب5 أهداف وسجل دالجليش هدف. في الدوري لعب النادي ضد اثنين من الأندية الكبار في ذلك الموسم وهم إبسويتش تاون وأرسنال وتعادلوا إيجابيا في المباراتين، ومن ثم أتت مباراة مهمة أخرى ضد أستون فيلا وسجل دالجليش الأول ليفربول وتعادل لأستون فيلا آلان إيفانز بعد 12 دقيقة فقط، ولكن عاد ليفربول من كل دالجليش بعد 10 دقائق تحديدا في الدقيقة 88. في دوري الأبطال لعب ليفربول في الجولة الأولى ضد أونن بالوسيورو وتعادل الفريقان بهدف لهدف في الذهاب، ولكن صدمة الإياب بانتصار ليفربول ب10 أهداف لهدف ليتأهل لدور ثمن النهائي. كان دور ثمن النهائي ضد أبردين وخسر الفريق بالذهاب بهدف، ولكن تأهلوا بالإياب ب4 أهداف. في الدوري عاد النادي ليلعب مباراة الإياب ضد أستون فيلا بعد 7 جولات فقط، ولكن خسر النادي بهدفان من بيتر وايت ودينيس مورتيمر. في كأس الاتحاد لعب النادي ضد ألترن شام وانتصروا برباعية لهدف. بعد 11 يوم تحديدا في بطولة كأس الدوري كان النادي سيلعب ضد مانشستر سيتي وانتصروا بهدف من راي كينيدي. في كأس الاتحاد لعب النادي ضد إيفرتون ولكن خسروا بهدفان من بيتر إستو وإمري فارادي وسجل هدف ليفربول الوحيد في المباراة جيمي كيس. عاد النادي ليلعب إياب دور نصف النهائي في كأس الاتحاد ضد مانشستر سيتي وتعادلوا إيجابيا بهدف لهدف في هذه المباراة. في دوري الأبطال لعب ليفربول ضد سيسكا صوفيا في دور ربع النهائي وانتصروا ب5 أهداف لهدف في الذهاب وانتصروا بهدف في الإياب. عودة للدوري كان ليفربول سيلعب ضد نادي أرسنال ولكن خسروا بهدف أرسنال من آلان ساندرلاند. بعدها عاد الفريق لكأس الاتحاد تحديدا في إعادة النهائي ضد ويست هام يونايتد واستقبل الفريق الهدف الأول من بول جودوارد، ولكن تعادل ليفربول من كيل دالجليش وسجل هدف ضمان الفوز لليفربول آلان هانسن. في دوري الأبطال لعب ليفربول ضد بايرن ميونخ وتعادلوا سلبيا في الذهاب وأيضا تعادلوا إيجابيا في الإياب، ولكن تأهل ليفربول للنهائي بقاعدة الأهداف خارج الديار. كان النهائي دوري أبطال أوروبا سيلعب ضد ريال مدريد. Here he is. Lee wants it and hits it well, but straight into the arms of Agustin. بدأ موسم ليفربول الجديد بسلبية حيث كان مركزه هو ال17 وكان سيلعب ضد صاحب المركز الثالث نادي إبسويتش تاون، ولكن خسروا بهدفان من فيل نيل وجون وار. بعدها في دوري الأبطال عاد نادي أونن بالوسيورو وانتصر ليفربول بهدف في الذهاب، ولكن عاد مرة أخرى في الإياب لينتصر ب7 أهداف. في كأس الرابطة لعب النادي ضد إكستر سيتي وانتصروا ب5 أهداف وسجل دالجليش هدف وصنع آخر. في مباراة اليونايتد في الدوري خسر ليفربول بهدفان من كيفن موران وآرثر ألبستون. في دوري الأبطال لعب النادي ضد إيزد الكامار وتعادلوا في الذهاب بهدفان لليفربول من ديفيد جونسون وسامي لي وهدفان الكامار من كيس وبير تول. وفي مباراة الإياب انتصر الفريق ب3 أهداف من تيري ماكديرموت وآلان راش وآلان هانسن. في الدور ال16 في كأس الدوري انتصر ليفربول على أرسنال ب3 أهداف من كريك جونستون وتيري ماكديرموت وكيني دالجليش. بعدها تأهلوا لدور ربع النهائي ضد إبسويتش تاون وانتصروا بهدفان من تيري ماكديرموت وإيان راش. في الدوري لعب ليفربول مرة أخرى ضد إبسويتش تاون صاحب المركز الأول، بينما كان ليفربول في المركز الثالث خلف ساوثهامبتون بفرق نقطتان، ولكن انتصروا في هذه المباراة ب4 أهداف من تيري ماكديرموت وإيان راش وكيني دالجليش وروني ويلان. في كأس الاتحاد لعب ليفربول في الجولة الخامسة ضد تشيلسي ولكن خسروا بهدفان من بيتر رود براون وكولين لي. عودة لكأس الدوري لعب ليفربول النهائي ضد توتنهام وانتصر الفريق ب3 أهداف من ثنائية روني ويلان وإيان راش. في ذهاب دور ربع النهائي جاء النادي مع سيسكا صوفيا وانتصروا من روني ويلان ولكن خسروا في الإياب بثنائية من ستويتشو مالدينوف. في الدوري كان ليفربول سيلعب ضد صاحب المركز الرابع نادي مانشستر يونايتد وانتصروا بهدف من كريك جونستون. بعدها تعادل ليفربول مع توتنهام بهدفان من ثنائية كيني دالجليش. بعدها بجولتان لعب ليفربول مرة أخرى مع توتنهام ولكن في هذه المرة انتصروا ب3 أهداف من مارك لورينسون وكيني دالجليش وروني ويلان. انتهى الموسم بحظ ليفربول لقب الدوري الإنجليزي بفارق 4 نقاط عن أقرب منافسيه نادي إبسويتش تاون. ابتدأ كأس عالم 82 في إسبانيا وتضمنت مجموعة اسكتلندا منتخب نيوزيلندا والبرازيل والاتحاد السوفيتي. كانت مباراة اسكتلندا الأولى ضد منتخب نيوزيلندا التي انتهت ب5 أهداف لهدفان لصالح منتخب الاسكتلندي. المباراة الثانية كانت ضد البرازيل ولكنها انتهت بهزيمة ساحقة للبرازيل حيث انتصروا ب4 أهداف لهدف. المباراة الثالثة ضد الاتحاد السوفيتي انتهت بالتعادل الإيجابي بهدفان لهدفان ليأتي المنتخب الاسكتلندي في المركز الثالث وينتهي مشواره في البطولة. ابتدأ موسم ليفربول الجديد في الدرع الخيرية ضد توتنهام الحاصل على كأس الاتحاد الموسم السابق، ولكن انتصر ليفربول بهدف من إيان راش. بعد مرور 15 جولة من الدوري تحديدا في الجولة السادسة عشر كان ليفربول بصدارة الدوري ببعد 3 نقاط عن أقرب منافسيه واتفورد، وفي هذه الجولة انتصر النادي على
وسجل توتنهام صاحب المركز الثامن ب3 أهداف نظيفة من فيل نيل وثنائية من كيني دالجلش. بعدها بجولتان استمر ليفربول في الصدارة وكان سيواجه واتفورد صاحب المركز الرابع لينتصر الفريق ب3 أهداف لهدف من إيان راش وثنائية من فيل نيل، وسجل هدف واتفورد الوحيد ويلف روسترون. في كأس الاتحاد واجه ليفربول نادي بلاك بيرن روفرز وانتصر الفريق بهدفان مقابل هدف، وسجل الهدف الأول لبلاك بيرن سيمون غارنر، ولكن بعدها عاد ليفربول بهدفان من ديفيد هودسون. في كأس الدوري لعب ليفربول ضد ويست هام وانتصروا عليهم بهدفان لهدف من ديفيد هودسون وجريم سونيس. عودة لكأس الاتحاد لعب ليفربول في الجولة الرابعة ضد ستوك سيتي وانتصروا بهدفان من كيني دالجلش وإيان راش. في مباراة كأس الدوري ضد بيرنلي انتصر ليفربول ب3 أهداف من جريم سونيس وفيل نيل وديفيد هودسون. وفي مباراة الإياب خسر الفريق بهدفان من ديريك سكوت ولكن تأهلوا للنهائي بمجموع انتصارهم ب3 أهداف لهدف. بعدها في كأس الاتحاد لعب ليفربول في الدور السادس عشر ضد برايتون وخسر الفريق بهدفان لهدف، حيث سجل الأول لبرايتون جيري راين وتعادل ليفربول بهدف من كريك جونستون، وسجل الثاني لبرايتون جيمي كيس. في ربع نهائي دوري أبطال أوروبا جاء ليفربول مع نادي ويتسولود وخسروا بالذهاب بهدفان من ميروسلاف توكيتشيسكي وفيسلاف فراغا، وانتصروا في الإياب ب3 أهداف لهدفان، وسجل أهداف ليفربول الثلاثة فيل نيل وإيان راش وديفيد هودسون، ولكن بالمجمل خرجوا من البطولة. لعب ليفربول في نهائي كأس الاتحاد ضد الغريم التقليدي مانشستر يونايتد وانتصروا بهدفان لهدف، سجل هدف اليونايتد الوحيد نورمان وايتسايد، وتعادل لليفربول ألان كينيدي لتتوجه المباراة للأشواط الإضافية ليسجل هدف الحسم لليفربول روني ويلان. عودة للدوري لا زال ليفربول متصدرا بفارق كبير عن المصيف مانشستر يونايتد، وكانت هذه الجولة ضد نادي توتنهام ولكن خسر ليفربول بثنائية من ستيف أرشيبالد. جاءت مباراة ختام الموسم ضد الوصيف واتفورد ولكن خسر ليفربول بهدفان من مارتن باتشينغ ولوثر ليسيت، وسجل هدف ليفربول الوحيد في تلك المباراة كريك جونستون. ومع نهاية الموسم حصد ليفربول لقب الدوري وحقق دالجليتش جائزة أفضل لاعب في الموسم. مع بداية الموسم الجديد لعب ليفربول ضد نادي مانشستر يونايتد في الدرع الخيرية ليخسر الفريق بثنائية من براين روبسون. بعد مرور جولتين من الدوري كان ليفربول في المركز السابع وكان سيواجه صاحب المركز الثاني عشر نادي نوتنغهام فورست، وانتصر الفريق بهدفان من إيان راش. بعدها ب4 جولات أصبح ليفربول في المركز الثالث وكان سيواجه صاحب المركز الخامس نادي مانشستر يونايتد ولكن خسروا بهدف من فرانك ستابلتون. بعدها ب13 جولة احتل ليفربول الصدارة بفارق 3 نقاط عن وصيف مانشستر يونايتد وكانوا سيواجهون الفريق صاحب المركز الخامس نوتنغهام فورست، وانتصر ليفربول بهذه المباراة بهدف إيان راش. في دوري الأبطال لعب ليفربول ضد بنفيكا وانتصروا في الذهاب بهدف إيان راش. في الجولة 31 لا زال ليفربول في الصدارة بفارق نقطتين من وصيف نادي مانشستر يونايتد، وكان الفريق سيواجه صاحب المركز الثالث نادي ساوثهامبتون وخسروا بثنائية من داني والاس. في إياب دور ربع النهائي من دوري أبطال أوروبا انتصر الفريق على بنفيكا ب4 أهداف من روني ويلان وكريك جونسون وإيان راش، وعاد ليسجل الرابع روني ويلان. في نهائي كأس الدوري واجه ليفربول إيفرتون وانتصروا بهدف جريم سونيس. بعدها في نصف نهائي دوري الأبطال جاء النادي ليلعب ضد دينامو بوخارست وانتصروا في الذهاب بهدفان سامي لي، وانتصروا في الإياب بهدفان من إيان راش. تأهل ليفربول لنهائي دوري أبطال أوروبا ضد إيسي روما الذي تأهل على حساب دوندي يونايتد، وتشكيلة روما احتوت على لاعبين من تشكيلة إيطاليا التي حصدت كأس عالم 82. No, he must do it, and he has. And they've got a Conte miss. And he's slid it beautifully and comfortably into the net. Grobbelaar, antics. بعد هذا الانتصار في النهائي حصد دالجليتش مع ليفربول ثالث دوري الأبطال لهم. ابتدأ الموسم الجديد بمباراة الدرع الخيرية ضد نادي إيفرتون ولكن انهزم بعدما سجل بروس جروبيلار هدف عكسي ليتقدم إيفرتون ويحصد البطولة. بعدها ابتدأ موسم ليفربول بسوء كبير حيث كانت مركزه بعد 9 جولات الثاني عشر، وكان سيلعب ضد ستوك سيتي في كأس الدوري وانتصر النادي بهدفان من مايكل روبنسون وروني ويلان. في الدوري لعب ليفربول ضد إيفرتون ولكن خسر ليفربول بهدف من جريم شارب. بعد 4 أيام لعب النادي ضد بنفيكا في دور ثمن النهائي لينتصروا بالذهاب ب3 أهداف لهدف بثلاثية من إيان راش. خسر النادي بالإياب بهدف ولكن تأهل بمجموع المباراتين ب3 أهداف لهدفان. لعب ليفربول في كأس الانتركونتيننتال ضد بطل الكوبا ليبرتادوريس انديبنتينتي ولكن خسر ليفربول بهدف خوسي ألبرتو بيركوداني. في الدوري لعب ليفربول ضد توتنهام في الجولة 32 وخسر النادي بهدف كارث كرو. بعدها بجولتين لعب ليفربول ضد الغريم التقليدي مانشستر يونايتد
يونايتد، ولكن عادوا للخسارة بهدف، ولكن هذه المرة ضد اليونايتد بهدف فرانك ستابلتون. لعب ليفربول ضد باناثينايكوس في نصف نهائي دوري الأبطال بعد التأهل من دور ربع النهائي على الرغم من عدم مشاركة دالجليش في المباراتين. عودة لنصف النهائي ضمن النادي تأهله للدور التالي حيث انتصروا ب4 أهداف من جون وارك وثنائية من إيان راش، وأتى الهدف الأخير من جيم بيغلين. انتهت مباراة الإياب بهدف ليفربول ليتأهل للنهائي الثاني على التوالي ضد يوفنتوس. Platini will take it, and he puts Juventus in front. بعد خسارة ليفربول بهدف بلاتيني انتهى موسم ليفربول بوصافة دوري الأبطال والدوري. مع بداية الموسم الجديد تولى دالجليش تدريب نادي ليفربول خلافة عن جو فاغان، مما أدى لعدم مشاركته في بعض مباريات النادي. في الجولة الخامسة لعب ليفربول ضد ويست هام يونايتد، ورغم عدم وجود دالجليش في الملعب ولكن بحكم أنه المدرب فيجب ذكر كل المباريات سواء لعب أو لم يلعب. تعادل ليفربول بهدفان مع ويست هام يونايتد بثنائية ماكافيني، وهدفان ليفربول من كريغ جونستون وروني ويلان. بعد 3 جولات لعب ليفربول ضد ايفرتون وانتصروا ب3 أهداف من كيني دالجليش وإيان راش وستيف ماكماهون، وجاء بهدفان ايفرتون جريم شارب وغاري لينكر. بعد 3 جولات لعب ليفربول ضد مانشستر يونايتد وتعادلوا ايجابيا، وسجل هدف ليفربول كريغ جونستون وتعادل اليونايتد بول ماكراث. بعد 13 جولة لعب ليفربول ضد ويست هام يونايتد وانتصر الفريق ب3 أهداف من يان موبلي وإيان راش وباول وارش. بعدها لعب ليفربول ضد مانشستر يونايتد وتعادل الفريق ايجابيا بهدف كول جيبسون لمانشستر يونايتد وهدف جون وارك لليفربول. بعدها بجولة لعب ليفربول ضد ايفرتون ولكن خسر الفريق بهدفان من كيفن راتكليف وغاري لينكر. لعب ليفربول في كأس الاتحاد ضد واتفورد في دور ربع النهائي وانتصر ليفربول بهدفان من يان موبلي وإيان، وبعدها تأهل لدور نصف النهائي ضد ساوثهامبتون وانتصروا بثنائية من إيان راش. تأهل ليفربول لنهائي كأس الاتحاد وتواجه مع نادي ايفرتون وانتصر الفريق ب3 أهداف بثنائية من إيان راش وهدف من كريغ جونستون. انتهى هذا الموسم لليفربول بثنائية الدوري والكأس. على الرغم من لعب كأس العالم في الصيف لم يستدعى كيني دالجليش للمنتخب الاسكتلندي. في بداية الموسم لعب ليفربول في الدرع الخيرية ضد ايفرتون وسجل هدف ايفرتون الأول في مباراة أدريان جوستن، ولكن عاد ليفربول إيان راش ليتقاسم الناديان الدرع. في الجولة الثالثة من الدوري لعب ليفربول ضد أرسنال وانتصروا بهدفان من يان موبلي وإيان راش. بعد 6 جولات كان ليفربول سيواجه توتنهام ولكن خسر النادي بهدف كليف بعدها في الجولة 27 لعب ليفربول مع أرسنال وانتصروا بهدف من إيان راش. بعد جولتان كان ليفربول سيلعب ضد توتنهام وخسر ليفربول بهدف كريس وادل. في الجولة 39 لعب ليفربول في ديربي الميرسيسايد ضد ايفرتون وانتصر ليفربول ب3 أهداف من ستيف ماكماهون ثنائية من إيان راش. انتهى هذا الموسم لليفربول بوصافة الدوري خلف الغريم ايفرتون بفارق 9 نقاط. مع بداية الموسم الجديد لم يشارك دالجليش إلا بمباراتين طوال هذا الموسم. لعب ليفربول ضد ايفرتون في كأس الدوري ولكن خسر النادي بهدف كاري ستيفنز. أيضا في الدوري لعب ديربي الميرسيسايد ضد ايفرتون ولكن عكس الذي حصل في الكأس انتصر ليفربول بهدفان من ستيف ماكماهون وبيتر بيرسلي. لعب ليفربول في الجولة 16 ضد مانشستر يونايتد ولكن تعادل الفريقان إيجابيا بهدف ليفربول من جون ألدريج وهدف تعادل يونايتد من نورمان وايتسايد. بعدها عاد ديربي الميرسيسايد ليصل ليفربول بهدف من وين كلارك. في الجولة 36 لعب ليفربول ضد نوتنغهام فورست ولكن خسر النادي بهدفان لهدف. تقدم نوتنغهام بهدف عكسي من آلان هانسن ووسع فارق نيل ويب وسجل هدف ليفربول الوحيد جون ألدريج. في الجولة التالية لعب ليفربول ضد مانشستر يونايتد ولكن بمباراة حماسية تعادل الناديين ب3 أهداف لكلا الفريقين. عاد ليفربول يلعب ضد نوتنغهام فورست لينتصر النادي ب5 أهداف. انتهى موسم ليفربول بنجاح المدرب كيني دالجليش بعد حصده لدوري حيث تصدر من الجولة الثالثة إلى الجولة الأخيرة. في الجولة 9 من الدوري لعب ليفربول ضد نوتنغهام فورست وخسر النادي بهدفان من براين رايس ونيل ويب. بعد 5 جولات لعب النادي ضد أرسنال وتعادل الفريقان إيجابيا بهدف ليفربول من جون بارنز وهدف أرسنال من آنس. بعد جولتان لعب ليفربول ضد ساحب المركز الأول نورويتش سيتي ليخسر النادي بهدف أندي تاونسند. بعد 12 جولة عاد ليفربول ليلعب ضد نورويتش سيتي ولكن عكس الذي حصل قبلها انتصر النادي في هذه الجولة
الجولة بهدف روني ويلان. بعد 3 جولات لعب ليفربول ضد نوتنغهام فورست وانتصروا بهدف جون ألدريج. بعد 3 جولات لعب ليفربول ضد أرسنال في الجولة الأخيرة من الدوري، وأيضا كانت هي الحاسمة في الدوري، ومع خسارة ليفربول المباراة بهدفان خسر الدوري فقط بفارق المواجهات المباشرة. في ثاني جولة لعب ليفربول ضد أستون فيلا ليتعادلوا بهدف جون بارنز لليفربول وهدف ديفيد بلات لأستون فيلا. بعد 7 جولات لعب ليفربول ضد توتنهام وانتصروا بهدف جون بارنز. بعدها ب3 جولات لعب النادي ضد أرسنال وانتصروا بهدفان من ستيف ماكماهون وجون بارنز. بعد 3 جولات لعب ليفربول ضد أستون فيلا وتعادلوا إيجابيا في هذه الجولة بهدف إيان أونلي لأستون فيلا وهدف بيتر بيرتسلي لليفربول. في الجولة 31 لعب ليفربول ضد توتنهام ليخسروا بهدف بول سيورت لتوتنهام. بعد 6 جولات لعب ليفربول ضد أرسنال وتعادلوا إيجابيا بهدف بول ميرسون لأرسنال وهدف جون بارنز لليفربول. بعد نهاية الموسم أنهى كيني دالجليش مسيرته ب8 ألقاب دوري إنجليزي و3 ألقاب دوري أبطال أوروبا، لينهي مسيرته كواحد من أفضل لاعبين الدوري الإنجليزي.